ضحية حلقة اليوم هو الممثل بلال باراكودا، اللي جا كما باقي les invités للمطعم من اجل لقاء عمل، soi-disant راهو جاي على un projet، mais malheureusement le projet تاعنا خويا بلال اليوم نديرو لك une caméra cachée. مشاهدينا الكرام، خليكم تشوفوا ردة فعل بلال باراكودا لما يعيطوا له ويقولوا له بلي لقاو شخص داخل المقبرة ودات تصويرتو وفيها cadenas. ندير le déguisement تاعي ونبداو حلقة اليوم، ابقى معنا. تاعنا كيما سبق وقلت لكم هو بلال باراكودا اللي راهو دوكا مع طارق القريعي في ال resto. دوكا يعيط له سمير، قول له بلي لقينا تصويرتك فيها cadenas، ونشوفوا la réaction تاعو. السلام عليكم. السلام عليكم بلال. واش راكم، ça va bien؟ لاباس خويا، الحمد لله، ربي يهنيك. شكون معايا؟ سمير بلال. اوه سمير، السلام خويا العزيز، واش راك؟ لاباس يا بلال خويا، كاينه حاجة حبيت نقولها لك، سمعني مليح واش راح نقول لك. واش كاين؟ غير الخير. غير الخير ان شاء الله خويا. كاين واحد عيط لي على بالو باللي نعرفك، راك فاهمني؟ راك تسمع فيها؟ صاب انسان كان داخل الجبانه يا خو، حكموه توسوسولو، رفدوا هذاك ال sachet حلوة، صابوا فيه تصاور منهم تصويرتك خويا بلال، راهي فيها cadenas، فيها واحد التخربيش يا ودي. قول والله. والله يا بلال غير وراك يا خو، وراك. راني في سيدي يحيى. اسمع، هاد السيد هذا رانا حكمناه، راهو عندنا ورانا عيطنا les gendarmes. قول والله حكم كيما راهي عندنا بلال. قول والله. مع من راك يا خو؟ راني مع طارق الريعي وصاحبي. جوزهولي يا خو، الله ينورك، جوزهولي. الو oui. Oui طارق. اسمع، صبنا ناس واحد عنده تصويره تاع بلال وفيها cadenas كذا، دوك نبعث لك تصويرته وكذا، ودوك نبعث لك localisation وروح يا خو، جيبو وروح، لازم تجيبو. ابعث لي واش من جهة برك تعيش؟ راني في les sources يا خو. منهم تصاوري تصويري انا و cadenas. صح طارق، اي يا خو صح. والله قاعد في قلبي هذا. حسبنا الله ونعم الوكيل. قلع طارق، قلع طارق، قلع. كيف ما تقلقش يا سفيرك، تمسخر بيا، تمسخر بينا. حسبنا الله ونعم الوكيل. عيطوا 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 صام. لا اله الا الله محمد رسول الله. اقصب يا طارق، يا طارق، اقصب يا طارق، اقصب، دوك يهرب لهم ولا. سفيان انا parce que ثقيل شوية معايا. قفضولي يرحم بابك، même طارق قفضولي يرحم بابك، قفضولي. واش ثقيل؟ بالك يهرب ولا يرحم بابك. واش دير نفسيات؟ ما نديرش. نقسم لك بالله غير دقدقتو، ندحس له على وجهه. اقعدوا. انا يحوس عليا انايا، انا يحوس عليا، انا يحوس عليا. واش من جهة؟ ما نديرش يا طارق، ما نديرش. خليت الماكلة هذيك طابة بنينه، الله يبارك، وعلى والله لا قاعد لي في قلبي، والله لا قاعد لي في قلبي. وعلى يا طارق، وعلى جينا عبد الخادم حشينا في الصوالح تاع السحور والطلبة والصوالح، انا خاطيني كاع الامورات، انا يسحب لي علاه، انا واش درت؟ انا خاطيني نخدم كاع الخير للناس، وك تعرفني مليح طارق، انا تعرفني نحب الخير ونمشي بنيتي، تعرفني خويا، هاو صفير يعرفني جاري. لا والله غير تغيظك سفيان، تغيظك والله، غير تغيظك، قسما بالله غير تغيظك. هذا هو. السلام. انا تهني انايا، ديري كاميرا. لا لا لا. ما تحوس عليا. ديري كاميرا والمرقي والماء. يا اخي الله يرضى عليك. حوس عليا انايا، حوس عليا. ارتاح. حوس عليا. لا لا لا. بيت. لا يا اخي، لا لا. يا اخي الله يرضى عليك، الله يرضى عليك، ارتاح ارتاح ارتاح، الله يرضى عليك، سمي بالله، سمي بالله، استعد بالله. ريح، ما تقلقش روحك بلا. خلينا ناكلوا. لا لا لا. ناكلوا هذا، ناكلوا. لا لا لا، بيت الناس، بيت الناس يا اخي، بيت الناس. بالك فولي بالمرض. دوك نحلك الكادنه. فولي بالمرض. دوك نحل الكادنه. فولي بالمرض والفوق. شفتوا فيا، شفتوا فيا. علاه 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 علاه. افتح يا عدو الله، افتح يا اخي، استهدي بالله يا اخي، استهدي بالله، استهدي بالله، بيت الناس هذا يا اخي، الله يرضى عليك. حول ولا قوة الا بالله. واش يفتح؟ معليش. واش يفتح؟ اعطيه المفتاح. واش يفتح؟ استعد بالله من الشيطان يا اخي، الله يرضى عليك يا. لا حول ولا قوة الا بالله. معليش، بهدوء بهدوء. ولا ماشي هذا. ديري كفرة. ولا المفتاح، ولا المفتاح، اعطيني المفتاح، اعطيني المفتاح. المفتاح. طب الناس عباك سمع سمحوا. اعطيه المفتاح يا عدو الله. انا خدام الفاميليا، انا ليه؟ لا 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 لا. لا لا لا. Caméra cachée، caméra cachée، اسمع. على سليم، على سليم. واحد ولا غير. بزاف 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 سليم. عطاني كاتنا فتح ما يعلوش، خليني نروح والله فيها لوش. سمعوا يا حبابنا عاود درهنا سليم حليموش كي كنا كي رانا. على سليم، على سليم، على حبك يا اخي. على بزاف les caméras cachées يا خو، بزاف يا خو، بزاف والله غير بزاف. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. حيونا بلال باراكودا، اسمح لنا بلال. سليم والله غير على. معليش، نحبك يا اخو. على يا سليم، والله غير بزاف، والله غير نحبك يا عييت. اخو، نحبك. عيت من les caméras cachées، parce que على بالك المشاهد يقول لك على باله مخدومة ولا ما على باليش. ما كاني مخدومة ني والو خويا، اقسم بالله غير ما كان والو خوتي، réel réel، ما كانش كاع réel. والله سليم انا هذا الموضوع ما نامنش، ما كنتش نامن. ومن بعد شفت صحابي كيف صرا لهم، صحابي كيف صرا لهم، وليت نامن لا اله الا الله محمد رسول الله. كاين اللي خلاص، كاين اللي، بصح نقول لك حاجة، لا يفلح الساحر من حيث اتى. هذه هي خويا العزيز. حيونا بلال باراكودا. عطاني كاتنا فتح ما يعلوش، خليني نروح والله فيها. الاولى الثقة بالله عز وجل. سبحانه. هذه هي، نديروا كلش على ربي سبحانه. ما كاش كيف هما هذا المشعوذ والطلبة وتغبن الناس، وكاين اللي يدلوا على الولاده ما يولدش، كاين اللي يدلوا على العجز، كاين اللي يدلوا على الخدمه، كاين اللي يكون لاباس به دراهم يروحوا، كاين اللي لا، الله يهديهم. وهذا المشعوذين نطلب من الدولة الجزائرية نحاربوهم بجميع الاشكال خوتي، parce que ما كان والو خوتي، الشدة في الله عز وجل. وهذو المشعوذين والناس surtout الناس اللي يروحوا للمشعوذين وهذو الطلبة وقاعدتك خوتي، راكم ثقفين، رانا في 2020 الله يبارك، انا على الشيطان كاين قران كاين كلش خوتي. تبغي انت تبغي ترقي روحك، تحس روحك anormal، انت ترقي روحك، ماهيش problème كاع. الله يهدينا والله يحفظ بلادنا، هذا ما نقول لك خويا العزيز. افتح كاتنا بلال، هاك المفتاح. يا خا ليك خوتي كيف دارها ليك ليك ليك. ماشي صح، هذه caméra cachée، هاي خلاص صح خير. ما بغاتش سليم، سليم. الي توسوس لي. سليم ما بغاتش، والله ما بغاتش. بس لا انت ماشي كبير اخويا. الله الله عليكم وصحة رمضانكم، والله يحفظ بلادنا ونموت عليكم خوتي. سلام. الله والله ما تجي من قلب سليم.